والمسمار ياك طلعت من الغار، ماني قلت لك بنخدم صانع نجار. والقرلو ديما موحلو فمك ولا ربوع من شهر ذاك يبرسم. قولي ما شفت شكلها الشاديه الحمراء؟ عندها مده ما ظهرتش، في العاده تخرج تتطلفح في الحومه. زيد ملا عرفتك حيوان ورسومي حيوان ما تبدلتش لتو، مكبش فيك الحكايه القديمه. تبدل شويه، اعمل سحفه لبلابي ولا كعبه ملاوي، الدنيا تبدلت صاحبي. وبنات تو ما يتعداش عليهم التساكبين نتاعك، ديجا شاد ليه القف ولا تبعث فيها في لواج لجدتها، وذيك تو ما تلقاها كان على المسنجر. ترقعت الهامله، ما زلت كان انت هامل في السواوي. برز امك يا المسمار، عايش خويا ماني خوك، كلم مالي. شنو قرلو وليت تطيح في الاقدر؟ ما عادش تعودها ذي بيا. قالوا ماني خوك، وديجا ما نبيعش بنت هامتي حتى بعشرين دينار. 10,000 هكا اللي عندي. اوكي فرير مشيت معاك، اما ننصحك سايب عليك، راه ترسلك في عندي ما نقولك، ومبعت في لابيس. والو الو شد لي معاي. هاي شد لي، من هو انت؟ ويا الركح زينة، ما عرفتنيش شكون. المسمار برا يا الركح مصدد. يا مسمار ما تسهلش على بنت حومتك، شوية لبرا كان الذيب. هاي هاو معاك الذيب، اتفاهمي معاه. برا يا الذيب، الله يعطيك طيحة قدام الناس، وعيشة في الوسواس، وجيعة في الراس، وحياة في الحبيس.